ما زالت الوفود هي بدأت بالوصول فعليا قبل نحو ساعة من الآن لتقديم واجب العزاء وأداء صلاة الميت على الفقيد، فقيد الوطن خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله تعالى. ينضم إلينا عبر الهاتف الأستاذ فهد العجلان، نائب رئيس تحرير صحيفة الجزيرة. مساء الخير أستاذ فهد. مساء النور، أهلا وسهلا. أحسن الله عزانا وعزاكم. أحسن الله عزاء الجميع. أولا دعني أقدم أحر التعازي والمواساة لمقام خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمير مقرن وولي العهد الأمير محمد بن نايف، ولكافة الشعب السعودي والأمة العربية والإسلامية بل والإنسانية أجمع. خادم الحرمين الشريفين طبعا كما قيل وما سيقال عنه هو في الواقع كان علامة مضيئة فعلا في مرحلة تاريخية مهمة جدا من تاريخ هذا العالم. الملك عبد الله بن عبد العزيز لم يكن ليحصد هذا الاهتمام وهذا الإحساس بمشاعر الفقد في قلوب الأباعد فضلا عن الأقارب لولا مواقف ومسارات مهمة كانت بحاجة إلى رجال بهذا الحجم يشعرون بالعالم ويشعرون بمسؤوليتهم، والتاريخ لا يخلد سوى من يستحق ذلك. أعتقد أننا فعلا في المملكة العربية السعودية اليوم نشعر بوطأة هذا الفقد، نشعر فعلا برحيل هذا الملك القائد، ولكننا أيضا بالمقابل نشعر بأننا ولله الحمد في هذه البلاد إذا مات فينا سيد قام سيد. وأعتقد أنه الملك عبد الله بما كان يمتاز به من قربه للشعب السعودي وقربه إلى قلوب الناس بعفويته وبساطته وأيضا انصهاره في النسيج الاجتماعي، هذا كله اليوم عزاؤنا فيه هو خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، والذي أيضا بتاريخه في هذه البلاد كان قريبا جدا من الناس وملتصقا باهتماماتهم ومشاعرهم وحتى أفراحهم وأتراحهم. أعتقد أننا اليوم فعلا بهذا الفقد نشعر أيضا بعظمة بلادنا المملكة العربية السعودية التي فعلا قدمت للعالم رجال لا نفتقدهم نحن بل يفتقدهم العالم أجمع. نعم طبعا أستاذ فهد، قبل أن أتوجه إليك بمجموعة من الأسئلة، اللقطات الآن تتجه إلى جامع الإمام تركي بن عبد الله، الجامع الكبير في الديرة، حيث ستقام صلاة الميت على خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز، ومن ثم يتم التوجه إلى مقبرة العود حيث يوارى الثرى هناك جنبا إلى جنب إخوانه من ملوك المملكة رحمة الله عليهم أجمعين. أستاذ فهد، بين منظومتين، منظومة صناعة الأرض ومنظومة صناعة الإنسان، وعبر عقد من الزمان إلا بضعة أشهر كان خادم الحرمين الشريفين حاضر بالعديد من المنجزات على المسارين، مسار صناعة الأرض ومسار صناعة الإنسان. صناعة الإنسان على مستوى التعليم، على مستوى بناء وتقديم البيئة الصالحة لإنتاج فرد ينتج بشكل إيجابي في المجتمع، وبيئة صناعة الأرض في المقابل عبر المدن الصناعية، عبر موضوع ملفات الإسكان وما يتعلق فيها. أنت كمختص اقتصادي، هذه المعادلة أحيانا يكون من الصعب جدا الجمع بينها. كيف استطاع عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله أن يوفق بين هذين المسارين؟ أنا أعتقد أخوي ياسر كما ذكرت، وهي نقطة مهمة، خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله كان في الواقع جاء في فترة كانت مليئة بالملفات الاقتصادية الهامة جدا، والتي كانت فعلا تمثل مفترض طرق في مسار التنمية في المملكة العربية السعودية. ذكرت ملف الإسكان وذكرت ملف الشباب والموارد البشرية وتطوير التعليم. أعتقد أنه فعلا المرحلة التي جاء فيها الملك عبد الله بن عبد العزيز كانت مرحلة إعادة بناء الاقتصاد ليتحول وفق الآن وضع الاقتصاد العالمي من
اقتصاد يعتمد على الموارد الطبيعية وعلى الموارد التي تملكها الدول إلى اقتصاد يقوم على الموارد البشرية وعلى رأس المال البشري. أعتقد أنه الملك عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله كان مدرك لذلك مبكرا، ولذلك شهدنا توسع التعليم العالي وانتشار الجامعات، وحتى انتشار الجامعات ليس فقط في المدن التقليدية وإنما في أيضا الحواضر وفي أطراف المدن، مما يعني أنه كان يرحمه الله مدرك لأهمية تطوير المناطق الحضرية وأيضا المدن خارج المدن الرئيسية من خلال التعليم وخلق المدن الجامعية التي تخلق مجتمع محلي يتمحور حول التعليم ويتمحور حول المورد البشري القادم. أعتقد أنه كان أيضا يرحمه الله مدرك تماما لقضية أزمة السكن، ولذلك شهدنا إنشاء وزارة للإسكان في عهده، وهي ربما الوزارة التي تؤكد أن ملف الإسكان أصبح ليس مجرد مهمة لمجموعة من الأجهزة الحكومية، وإنما أصبحت وزارة مستقلة وتملك من صلاحياتها ومن دورها الكثير. أعتقد أيضا أنه الملك عبد الله بن عبد العزيز يرحمه الله كان له دور كبير جدا في أيضا أن تقوم المملكة العربية السعودية بدورها في الاقتصاد العالمي. كلنا يعرف أن المملكة العربية السعودية ليست مجرد قوة إقليمية فقط، وإنما أصبحت جزء في مجموعة العشرين الاقتصادية، والتي اليوم أدرك العالم أن كل الحلول الاقتصادية التي يجب أن يواجهها العالم لا يمكن أن تقوم من خلال دول الثمانية أو الدول الكبرى، وإنما يجب أن تكون وفق محافظة توزيع القوى في العالم. وكانت المملكة العربية السعودية حاضرة في ذلك، وأعتقد أن الملك عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله كان أيضا ممثل لقوة المملكة بحضوره وبمواقفه وبالتزامه أيضا بالدور الدولي في الاقتصاد العالمي، وحتى فيما يتعلق بدور المملكة في السلم العالمي ودعم الأمن والاستقرار العالمي والإقليمي أيضا. نعم، ونحن نودع نجما ونستقبل نجما، أو كما يقال إذا مات فينا سيد قام سيد قائول لما قال الكرام فعول. هذا الانتقال السلس للحكم والذي ولد حالة من الطمأنينة للحالة المستقبلية في المملكة العربية السعودية. هناك سؤال يدور في الأروقة عن آلية الحفاظ على هذه المكتسبات التي تحققت في عهد الراحل خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز واستثمارها مستقبليا. كيف يمكن التأكيد على هذا الأمر أستاذ فهد؟ أنا أعتقد أن المملكة العربية السعودية ولله الحمد منذ تأسيسها على يد المؤسس الراحل الملك عبد العزيز يرحمه الله كانت دائما تتطور وتقدم شواهد ودلائل على صناعة المكتسب وحمايته في نفس الوقت. أعتقد أن المتأمل لكل تاريخ المملكة العربية السعودية ومن خلال تعاقب الملوك يرحمهم الله وحتى خادم الحرمين الشريفين الآن يجد أن كل ملك عاش مرحلته بتطوير ما بناه سابقه، وأيضا كان يعيش تحديات المرحلة التي يشهدها بعناية، وأيضا يقدمها إلى من يعقبه ومن يخلفه بشكل أيضا مؤسس على الاستقرار وعلى أيضا وضوح الرؤية. أعتقد أنه اليوم لما نتحدث عن ما أنجز في المملكة العربية السعودية هو ما أنجز ربما نحن كسعوديون، وهذا هو ما يميز الأمر، أننا كسعوديون دائما حينما نستمع إلى من يتحدث عن مؤسسة الحكم في المملكة العربية السعودية ويتحدث عن إشاعات ويتحدث، كلنا كنا ندرك دائما وفي يقين كما يحدث كل مرة بأننا على ثقة بأن هذه المؤسسة تملك من الاستقرار ومن وضوح الرؤية ومن أيضا إدراكها للمنجزات التي تحدثت عنها، وهي أهم شيء من يصنع المنجز ومن يشارك في صناعة المنجز ولا يستطيع حمايته ولا يستطيع أيضا تقديمه إلى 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 المجتمع بشكل فعلا يقدمه وكأنه إنجاز لوطن كامل. أعتقد أن اليوم مؤسسة الحكم في المملكة العربية السعودية ومن خلال أيضا سلاسة انتقال الحكم
وضوح الرؤية فيه، وأيضا هذا الآن الوجود وهذا الحميمية التي تجمع دموع تذرف على ملك راحل، وأيضا طمأنينة بملك قادم، وكل هذا أعتقد أنه فعلا ما يعزز تجربة حماية المنجزات ودعم هذه المنجزات، بل والأمل أيضا في استمرار هذه المنجزات وبنائها وفق ما تحديات كل مرحلة. اليوم أعتقد نحن في أيضا العهد عهد خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، والذي أيضا نحن على ثقة أنه سيكمل مشوار التنمية التي اليوم إذا ذكرنا جانب مهم وهو المملكة العربية السعودية تجاوزت حتى الأهداف التي كانت تتحدث عنها مشروع الألفية للأمم المتحدة. المملكة العربية السعودية بالمناسبة هو شيء يتحدث عنه الآخرون ولسنا نحن، حققت الكثير من المنجزات فيما يتعلق بتنمية البلاد وبما يتعلق بتنمية الإنسان، وما زلنا نطمع للكثير ونطمح للأكثر، وما زلنا أيضا على ثقة بأن القادم أجمل، وأن هذه البلاد ولله الحمد كلما مرت بمرحلة وبتجربة هي في الواقع تجربة تعمق خبرة رجالها وأيضا ثقة أبنائها. نعم. أستاذ فهد، عطفا على ما تفضلت به في بداية مداخلتك، من يشاهد هذه المشروعات التي دشنها خادم الحرمين الشريفين عبر 10 سنوات تقريبا، يرى أن ثقافة المركز والأطراف هذه أصبحت خارجة عن المصطلحات في القاموس السعودي. لا يوجد مركز ولا توجد أطراف في مسارات التنمية، أكدها خادم الحرمين الشريفين أيضا رحمه الله في جولاته التفقدية لمناطق المملكة التي تجول بها في عام 2006 وعام 2007 بعد استلامه لزمام الحكم. إذن هي منظومة جديدة، منظومة مستقبلية، قد لا تكون قطافها في اللحظة الراهنة، وإنما قطافها في المستقبل القريب. هذا صحيح، نعم. أعتقد أنك ذكرت جانب مهم جدا. كلنا يذكر زيارة خادم الحرمين الشريفين إلى جازان وهو قادم من خارج المملكة يرحمه الله. كلنا يذكر أيضا تلمسه للمناطق الخارجة عن المراكز أو الأطراف. كلنا يذكر أيضا اهتمامه بإنشاء مدينة اقتصادية في جازان واستقطاب كل استثمارات العالم المتنوعة والنو هاو والتكنولوجي إليها. كلنا فعلا يدرك بأن تلك الرؤية التي كان يراها خادم الحرمين الشريفين كانت رؤية تستهدف كما ذكرت المستقبل. كان اليوم رحل خادم الحرمين الشريفين، لكننا أعتقد أمام منجزات سيشهد بها الحاضر وسيشهد بها المستقبل بإذن الله. وأيضا سيكمل خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز هذا المسار، وسيساهم أيضا بتطويره في إدارة الملفات الحالية والقادمة. والثقة ولله الحمد موجودة لدينا، ونحن مطمئنون بأن شخصية أيضا خادم الحرمين الشريفين التي قامت بمهام ومسؤوليات في مرحلة مهمة في تاريخ هذه البلاد ذاتها اليوم أيضا تحفزنا لنفس الأمل بشخصية أيضا ملك قادم وهو الأمير وهو خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز. أعتقد أنه ما يتعلق بتطوير الأطراف، ما يتعلق بتنمية المورد البشري، ما يتعلق أيضا تطوير منظومة العلاقات الاقتصادية مع العالم، كل ذلك كان يسير بمسار متوازي وتطويري مع كل الملوك السابقين ومع الآن ونحن الآن نودع خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز، نستشعر فعلا ما أنجز في هذا الأمر. نعم. أستاذ فهد، عطفا على موضوع تنمية المورود أو الموارد البشرية وصناعة الإنسان، في مسألة تمكين المرأة السعودية، ما كانت المرأة السعودية تنتظر تحقيقه في 10 سنوات تحقق خلال عام واحد فقط. عام 2011 كان عام حافل
للمرأة السعودية على الأصعدة كافة توج بدخولها إلى مجلس الشورى بمباركة خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله تعالى، تعيين أكثر من مرأة تحت مرتبة وزير في أكثر من قطاع، إسناد المسؤولية إلى المرأة كشريكة للرجل في مسيرة البناء والعطاء. الراحل عبد الله بن عبد العزيز اختصر البعد الزماني والمكاني باختصار شديد. هذا صحيح طبعا. يرحمه الله، كانت رؤيته تجاه المورد البشري في المورد البشري بجنسيه الذكر والأنثى كانت، حتى إذا تأملنا التعليم الجامعي وتطوير التعليم الجامعي وافتتاح الكثير من الجامعات وعنايته بالنساء وأيضا الرجال في ذات الوقت، دعمه أيضا لإنشاء جامعة الأميرة نورة بنت عبد الرحمن، وهي أهم جامعة وأكبر جامعة نسائية أيضا، ودعمها أيضا بتخصصات متنوعة، وإنشاء أيضا مستشفى جامعي، وإنشاء منظومة تعليم جامعي كبرى داخل مدينة جامعية تستهدف الفتاة السعودية. كل ذلك كان ليس مجرد تعيين منصب لشكله، وإنما كان بناء منظومة تساهم في بناء الفتاة السعودية لتكون شريك فاعل في التنمية في المملكة العربية السعودية. أعتقد أنه خادم الحرمين الشريفين ترجم فعلا استثمار رأس المال البشري بجنسيه الذكر والأنثى، واستثمر أيضا ليس مجرد قرارات قد تكون قرارات قمة أو على مستوى القمة، وإنما أعتقد بناء منظومة تتعلق بالتعليم، تتعلق بفرص العمل، تتعلق بمشاركة حقيقية حتى للمرأة من خلال اللجان ومن خلال الجمعيات ومن خلال مراجعة كثير من الأنظمة والقرارات. أعتقد أنه كان للمرأة فعلا دور كبير جدا في مشاركة حقيقية في كل المسار التنموي في عهد الملك عبد الله بن عبد العزيز يرحمه الله. واعتقد انها كما كانت المرأة تشارك في الماضي، ولكن كل مرحلة اعتقد انه وهو ما يميز بلادنا ان كل مرحلة ايضا تأخذ وتبني على ما تم بناؤه وتقطف ايضا ما تم زراعته في السابق. نعم، من الرياض الزميل الأستاذ فهد العجلان نائب رئيس تحرير صحيفة الجزيرة، أحسن الله عزنا وعزاك وعزاء الوطن، شكرا جزيلا لمشاركتك.